السلام عليكم. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. فيديو جديد، وصفه جديده. الوصفة ديال اليوم هي من حلويات ديال العيد ديال 2023. اليوم غنقدم لكم حلوة بالكاجو والكنافه. بقاو معايا الاخر ديال الفيديو باش تشوفوا الطريقة والوصفه كامله. دابا غندوزو للمقادير. هنا عندي 50 غرام ديال اللوز محمر و50 غرام ديال الكاجو محمر، غنطحنهم بجوج ونخليهم على جنب. هنا عندي 125 غرام ديال الزبده، الزبدة بحرارة المطبخ وتكون نوعية الجيده، ونزيدو عليها بيضة واحدة كاملة وجوج حبات ديال الكيري. نزيد عليهم 75 غرام ديال السكر، سكر حبيبات، وملعقه كبيرة ديال العسل. من بعد العسل غنزيد عليهم 100 غرام ديال الزيت النباتية و7 غرام ديال الفاني. غنخدم كلشي مزيان حتى يولي عندي واحد الخليط كريمي. من بعد غنزيد عليهم 50 غرام ديال اللوز محمر ومهرمش و50 غرام ديال الكاجو محمر ومهرمش. غنخلطهم حتى هما عاوتاني مع بعضياتهم مزيان، ونزيد عليهم 75 غرام ديال النشا. نخلط كلشي مزيان ونزيد شوية دقيق. من بعد نزيد عليهم 7 غرام ديال خميره ديال الحلويات، ونزيد دقيق. نبقى نخلط ونزيد دقيق شوية بشوية، لحقاش كل زبدة وشحال من العبار اللي كتدي ديال الدقيق. وفهنا كنقول لكم بالنسبة للدقيق عينكم ميزانكم وحسب الخليط. غنبقى نزيد الدقيق شوية بشوية حتى نوصل لهذا القوام اللي كتشوفوا عندي في الفيديو. شوفوا راه الحلوة ديالنا كتكون رطبه، يعني انا كنخدم فيها دابا وكتطلع معايا واحد الريحة ديال الكاجو، يا سلام. المهم اللي غيجربها غيعرف على ايش كنهضر. هنا غنشكل منهم كويرات اللي كيكون العبار ديالهم كاملين كيجي عبار واحد. غنسالي الكمية ديالي كاملة وندخلها للفران على نار مهيله. انا البنات كنطيب الحلوة ديالي في الفران ديال الغاز، كنشعل ليها من التحت، كطيب من التحت، من بعد كنهبطها باش تحمر. هنا كي كتشوفوا الحلوة ديالي طابت ليا، تنفخات شي شوية. هنا عندي العسل اللي ذوبتها شوية، كنغطس فيها الحلوة ديالي وكنرميها في الكنافه اللي حمرتها في الفران. الكنافه شريتها عادي، يعني ماشي شريتها هكا محمرة او لا شي حاجة، شريت الكنافه العادية وحليتها في واحد اللاطه، دخلتها الفران حتى تحمرت ليا وخدات ليا هذا اللون. هنا بعد ما رميت الحلوة ديالي في الكنافه كنغمسوها مزيان وكنحطوها على جنب في شي طبسيل. غنساليو جميع الكمية وغندوزو للتقديم ديال الحلوة ديالنا. وهنا كي كتشوفوا حطيتهم في دوك الكواغط ديال المادلين اللي كيكونوا صغار، على كيكونوا في اللون البني، كيعطي لهم واحد الديكور زوين. وزينتهم بشوية ديال الورد الازرق وشوية ديال ورق الذهب. وانا ساليت الحلوة ديالي، صراحة كتجي زوينة وبنينه، وخا الشكل ماشي شي حاجة، ولكن المذاق البنات قسما بالله الا زوينة. وكتعرفوا المذاق ديال الكاجو كي داير. ورا الحلوة ديالنا بحال الا مخدومة غير بالكاجو. كنتمنى هاد الحلوة تعجب لكم، وكنتمنى تجربوا الوصفة. الوصفة راه زوينة للتدواز ديال اتاي وخا فيها الكاجو. مهم الحلوة كتجي بنينه وغزاله، كنتمنى منكم تجربوها وتطاقيوني فيها ولا تصيفطوا لي في privé نشوف التصاور. المهم كنتمنى الحلوة تعجب لكم، وطبعا ولا عجبت لكم كما ديما ما تنساونيش في les likes ديالكم والكومونتيرات ديالكم. واللي اول مرة كيشوفني القناة ديالي وعجبوا له الوصفات ديالي، ما عليه غير يتابونا في la chaîne ديالي في اليوتيوب اللي هي روما ريسبيس، ويفعل الجرس باش يبقى يوصل كل جديد ان شاء الله. وهنا نقول لكم السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.